اهلا وسهلا البنات ومرحبا بكم معايا في فيديو جديد. اولا كنبغي نقول لكم عواشركم مبروكه، الله يدخل علينا وعليكم رمضان ان شاء الله بالصحة وبالسلامه والعافية وبالرزق. في la vidéo ديال اليوم قلت غادي نشارك معكم المشتريات ديال رمضان اللي تقديتها، واللي في الحقيقة ماشي يعني كلشي داكشي اللي خصني. المهم تقديت واحد الحوايج مهمين وكنا كنحتاجوهم في رمضان، قلت علاش لا اللي ما نتقاسمهمش معاكم باش تشوفوا الاثمنه وتشوفوا الفرق، خصوصا انني تقديت من جوج ديال البلايص. تقديت النص من supermarché وتقديت النص الاخر من عند ال grossiste اولا الهري، يعني وكاين فرق كبير ما بين في الاثمنه ما بين هنا وهنا. داكشي علاش قلت غادي نشارك معكم هاد المشتريات باش اللي بغات تقدى البنات تعرف منين تقدى. المهم اول حاجة عندنا الدقيق 10 كيلو ديال ال force، ديال هذه ماركة كتكون في مرجان، خاصة بمرجان، منتوج اقتصادي سميتو فايز. المهم راه كاين كاع في كاع المواد الغذائية، كتلقايه في القطنيات، كتلقايه في الزيت، كتلقايه في كاع المواد. المهم انا كناخذو دائما منتوج اقتصادي والثمن ديالو زوين، 10 كيلو كدير 53 درهم من مرجان. كاين هاد الحك ديال النيدو كيف كتشوفوا راه الوزن ديالو 2400 غرام، يعني وزن تبارك الله وازن. كاين ديال 1400 ولا معرفت 1200، وكاين هذا ديال 2400 غرام اولا 2 كيلو و400 غرام. هو في الحقيقة ما خديتوش من مرجان لان الثمن شوية طالع تما، فخديته من عند ال grossiste بثمن مناسب البنات، ثمن زوين بزاف. خديته ب 220 درهم، ثمن زوين. بالنسبة للفرماج البنات ديال البيتزا، كنا كنبغيو نديرو البيتزا في رمضان، donc ماشي على البيتزا كاع الحشوات، كاع داكشي اللي كنوجدو في الشهوات ديال رمضان راه كنحتاجو ليه الفرماج. المهم انا دائما تناخذ هاد بيتزاريلا premium، هاد الكحله ديال Gastro Mix راها زوينة بزاف، خديتها حتى هي من عند ال grossiste ب 60 درهم. و فروماج الحمر كروم، راه هاد الكره خديتها فيها تقريبا شي 1700 غرام ولا مرات 1500، خديتها ب 150 درهم. خديتهم من عند ال grossiste كما قلت لكم، وفي ال supermarché راه كيكون شوية ثمن زايد. المهم كاين الفرق في الاثمنه الا قارنتو ما بين الهري و les supermarchés، كتلقاي لابد كتلقاي شوية الفرق. خديت هاد الكيري la boîte ديال 72 قطعه وفيها 4 72 وفيها 8 القطع زايدين offre دايرينهم. هذه خديتها من عند ال grossiste حتى هي الثمن ديالها زوينة البنات. المهم كيري تيعجب الوليدات داكشي علاش كناخذوا ليهم. خديتها ب 120 درهم فيها 80 قطعه. المهم كيبان لي انه الثمن زوين. بالنسبة لهاد الجبن ديال ريكوتا، المهم انا خديت منه شي 4 الحكاك، وريتكم هنا غير واحد لان ما حطيتش السلعة كلها لان داكشي كثير. هذا كيدير 18 درهم، خديته من مرجان. وكاين هاد فيلادلفيا هذا البنات، هذا واعر زوين بزاف، كيليق الحشوات ولذيذ وبنين وكريمي، و la texture ديالو زوينة البنات، فنه تقدري تاكليه كما انك تقدري ديريه في الحشوات. زوين هذا، اقتصادي بزاف، فيه 2 كيلو البنات. هذا حتى هو كناخذو كيدير 250 درهم، خديته من عند ال grossiste 250 درهم البنات، ولكن راه فيه 2 كيلو، يعني تخيلي 2 كيلو شنو تقدري ديري بيهم في رمضان والتحضيرات ديال رمضان والشهيوات البنات. يعني داكشي تبارك الله غادي يقدك مع كاع انواع الفرماج الاخرى، وكتبقاي تنوعي يعني حتى الفرماج راه كاينين المذاقات اللي مختلفين، كل مرة كتبغي ديري مذاق في شكل. كاينه هاد مطيشه هادي حتى هو منتوج اقتصادي، هادي حتى هي كنت خديتها من مرجان، خديتها ب 22 درهم. فايت مني مجرباها، سميتها ميدو، هاد المنتوج سميتو ميدو. فايت مني مجرباه، زوينة البنات. سميتو la tomate ديالو concentrée بواحد الشكل وكتعطي واحد اللون زوين بزاف. والزبده حتى هي ضروري تكون حاضره، كنبغيوها، نبغيو ندهنو بغيريرات، نبغيو ندهنو مسمنات، نبغيو نطيبو مسمن وداكشي بالزبده، يعني كنحتاجوها حتى هي بقوة وكتكون حاضره في رمضان. وكنحتاجوها حتى بالنسبة للناس اللي كيبغيو يخلطوا بها السفوف وبزاف ديال. الحوايج. المهم انا خديت هذه ديال البان فيها 2.5 كيلو. هذه ديال البان زوينه، déjà مجرباها انا البنات. الثمن ديالها كيدير ثمن 80 درهم للكيلو، يعني تقريبا 200 درهم 2.5 كيلو باش تقاموا. ونوتيلا، نوتيلا البنات حتى هي فيها كيلو، زوينه، كتحتاجيها حتى هي. المهم انا ديما تنشريها بلا رمضان، نوتيلا كيبغيوها الوليدات وداك الشيء. المهم هذا راه هاد القرعة فيها كيلو كدير 87 درهم، حتى هي خديتها من مرجان. كاين هذا المنتوج الاقتصادي ديال فايز اللي قلت لكم، كاين كاع حتى في القطنيات وفي كل شيء. بحال هنا في الحمص، هذا كيلو ديال الحمص راه داير 25 درهم، زوين واقتصادي. الحمص برا عند ال grossiste داير ما بين 23 و 28، ما بين 25 و 28 درهم. داكشي علاش خديتو من مرجان. كيف قلت لكم المنتوج اقتصادي، يعني 25 درهم كيلو ديال الحمص، وكيلو ديال العدس ب 18 درهم، يعني ثمن مناسب جدا البنات بالنسبة للناس اللي كيبغيو يديروا الحريره. ضروري ما نديروها في رمضان، واخا ما كنديروهاش بشكل يومي، ولكن ضروري تكون حاضره في الطبلة ديالنا المغربية البنات. هادي لازاني كتعجب الوليدات، هادي حتى هي هاد la marque الصراحة اول مرة غادي نجربها. خديتها حتى هي من عند ال grossiste، فيها تقريبا 500 غرام، فيها نص كيلو، فيها 500 غرام. الثمن ديالها داير 25 درهم. لا لا يا ربي، ماشي 25 درهم، الثمن ديالها داير 20 درهم. والتمر، التمر هذا قلت اخديت منه غير كيلو من مرجان. هذا التمر زوين ديال تونس ديال العرشه البنات، قلت غادي نجربو، الا عجبني غادي نرجع ناخذ منه. الثمن ديالو داير 40 درهم، زوين، انا ذقته زوين وغادي نرجع نعاود ناخذ منه. وهذا العسل، العسل البنات اللي ضروري تا هو خصو يكون عندنا في الطبلة في رمضان، كنبغيوه في الدهين ديال البغرير، كنبغيوه في شحال من حاجة. هذا عسل زوين خديته من عند ال grossiste، ولكن هو عسل ديال التعاونية و bio. القرعة فيها كيلو، زوين بزاف البنات، خديته ب 170 درهم، ولكن top، déjà مجرباه البنات كما قلت لكم bio وديال التعاونية. ديك التعاونية تعاونية كاينه في تارودانت، زوين بزاف، سميتو عسل الربيع، هذه هي السمية ديالو، سولوا عليها البنات راه زوين بزاف. كاينه هاد الكافي هادي خديتها حتى هي من مرجان، خديتها ب20 درهم، قهوة سريعة الذوبان كيف ما كناخذوا القهوة الاخرى حتى هي. ايوا وما نساوش المساند الرسمي ديال الشهيوات ديالنا ديال الطون، هذا طام اللي كلشي تيعرفو، ضروري حتى هو خصو يكون عندنا. ف طام ديما كناخدو، كتعجبني الطونه ديالو زوينة، يعني جربت بزاف ديال الانواع ديال الطون، ولكن كيبقى طام هو سيدهم البنات، زوين بزاف. خذوه، راه كاين فيه بزاف ديال، كاين ديال 800 غرام، كاين ديال 900، كاين ديال 500، كاين ديال كيلو، كاين ديال كيلو ونص. المهم نتيا وجيبك علاش ما قديتي. المهم انا تيعجبني زوين الطونه ديالو qualité وتيعجبني بزاف. كاينين هاد les sauces، sauce algérienne و sauce burger، كناخذوهم على قبل الوليدات. في الحقيقة هادو اول مرة ناخذ هاد la marque ديال les sauces، خديتها حتى هي من عند ال grossiste، خديتها البنات ب 17 درهم الوحدة، يعني ثمن مناسب جدا. خديتهم 17 درهم الوحدة كيف قلت لكم. وهذه la chapelure، هذه la chapelure ضروري كتحتاجيها ملي كتبغي ديري الشهيوات المقرمشين، تبغي تقلي هكا في خيضات ديال الدجاج ولا تقلي la dinde ولا شي حاجة، كتعطيك داك ال croquant، كيجي داكشي croquant زوين وبنين. هذه حتى هي في الحقيقة اول مرة غادي نجرب هاد la marque، كنت كناخذ وحده اخرى ولكن مني بغيت نتقدم ما لقيتهاش هي، والسيد اللي كاين تما شكرها ليا قال لي راها زوينة بزاف، خديتها ب35 درهم. وهذا الشيء اللي كاين البنات في التقضيه ديال اليوم. كنتمنى ان الفيديو يكون نال الاعجاب ديالكم وتكونوا استفدتوا باش تقدروا تقداو ان شاء الله.